هي طقطقة المفاصل صح ولا غلط؟ طقطقة الظهر ملهاش اضرار بس ولا فوائد بس، كل حاجه لما بيزيد عن حدها الطبيعي بيكون لها اضرار. نتكلم الاول عن فوائد الطقطقه او الاسم العلمي بتاعها الكيروبراكتيك. اول حاجه المفاصل بيتجمع فيها غازين، غاز النيتروجين وغاز ثاني اكسيد الكربون، والغازات دي لما بتتجمع بتمنع انتاج كميه كافيه من السائل الزلالي، والسائل الزلالي ده اللي هو بيمنع احتكاك المفاصل ببعضها، فبالتالي هيسبب لك الم في المفاصل. ثاني حاجه الاوضاع الخاطئه اللي بتعملها في حياتك اليوميه اللي بتضر المفاصل زي الوقفه كتير، الانحناء، النوم غلط. ثالث حاجه لو حد عنده تشوه قوامي او انحناء دائم في اي فقرات فبيتعالج بالطقطقه. وطبعا ممارسه الطقطقه لازم تكون مع حد فاهم ودارس زي دكتور مثلا او حد واخد كورس في المجال ده وفاهمه كويس. واكيد طبعا كتر اي حاجه بدون داعي غلط، فاكيد الطقطقه كتير بتكون غلط على المفاصل وعلى الجسم عموما. اتمنى تكونوا استفدتم، ما تنسوش تعملوا لايك عشان غيركم يستفيد علشان هتسالني